السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة عملت فطار، يعني عايزة اقول لكم يفتح النفس وطعمه حلو جدا. عملت طاجن كده رز معمر، وتعالوا اقول لكم ازاي يطلع معاكم فرفر كده. شايفين الجمال ما شاء الله، طالع حلو جدا ولا معجن ولا اي حاجة. هقول لكم كل تفاصيل تسويته وازاي تطلعوه يطلع حلو كده وبالجمال اللي انتوا شايفينه ده. وكمان هنعمل جنبه صينية خضار طعمها خطير. تعالوا نشوف هنعمله ازاي. ما شاء الله طالع الخضار معاكي مستوي جدا، وحط عليها طبعا قطع لحمة، بس يعني مش شرط ان انتوا على فكرة ممكن تعملوها من غير لحمة خالص، بس تعملوها بالطريقة اللي انا هقول لكم عليها دي دلوقتي. بس طبعا يعني ما خلينا متفقين كده ان اللحمه بتفرق طبعا في طعم اي خضار. هنعمله بقى بطريقه حلوه كده، وتعالوا نشوف بقى هنعمله ازاي. اللحمه مستويه من غير ما سلقتها ولا اي حاجه، وهنشويها في الفرن كده بطريقه حلوه جدا. تعالوا الاول نبدا كده بصينيه الخضار، عشان لما نشغل بقى عليها الفرن نحط جنبيها بقى طاجن الرز، يبقى كده الاتنين يستووا مع بعض. ما نشغلش ده في وقت وده في وقت. فبنبدا الاول بصينيه الخضار بتاعتي. اول حاجه بقى ببتدي ان انا احطها في الصينيه، اسخنها شويه كده، وبعدين شايفين هي سخنه قوي، دي اهم حاجه. بنسخن الصينيه كويس قوي عشان مفيش اي حاجه نحطها نشوحها تنزل السوائل بتاعتها، سواء اللحمه سواء الخضار. بعد كده احط عليهم بقى معلقه من السمنه كده حلوه. وبعد كده عندي بقى قطع اللحمه بتاعتي. قطع اللحمة بتاعتك عشان تطلعوا صينية خضار حلوة لازم يبقى فيها معاها قطعتين دهنة كده، او تبقى اللحمة نفسها ملبسة. فانا جبت بقى قطعتين الدهنة كده، وهبتدي ان انا انزل بيهم على السمنة واديهم تشويحة صغيرة لحد لونهم ما يبدأ يتغير، ويدوا طبعا للسمنة ريحة وطعم الدهنة. تمام، لان احنا لما بنحطهم كده مع اللحمة مش بتنزل الدهنة دي، مش بتسيح زي ما بتتحط لوحدها. فببتدي ان انا احطها بس شويه كده، تبدا تسيح حاجه بسيطه، وبعد كده هنزل بقى بقطع اللحمه بتاعت. شايفين هو لونها بدا يتغير اهوت، بدات تاخد اللون تحمر شويه كده. في المرحله دي بقى بنزل بقطع اللحمه. انا مقطعاها طبعا لقطع صغيره، شرايح كده صغيره عشان تستوي معايا بسرعه. حتى لو اللحمه بتاعتك مش بتاخد تسويه كتير، لو قطعتوها شرايح رفيعه كده مش هتاخد معاكي تسويه خالص. واهم حاجه ان احنا نديها الصدمه دي. طبعا الصدمه دي بتسهل ان هي طبعا تستوي بسرعه، وما بتاخدش وقت كتير. فانا عملت بقى حطيت قطع اللحمه، وبحب احط معاهم بقى حبيتين كده من الحبهان، بتدي برضو ريحه حلوه جدا. وبعد كده نديهم بقى تقليبه، ما نقلبش خالص اللحمه لحد ما تاخد لون من تحت. اول ما هتبتدي تاخد لون من الجنب، اول الجنب اللي احنا حاطينه عليها ده، بعد كده نقلبها على الجنب التاني. ما نستعجلش في التشويح بتاعها. بعد كده بعد ما قلبتها بقى واخدت اللون الجميل ده بالشكل ده كده. شايفين؟ انا بقى عايزه اقول لكم، مش عايزه اقول لكم ريحه اللحمه كده يعني بالطريقه دي كده، يعني عايزه اقول لكم تتاكل كده بس، والله بتبقى ريحتها خطيره وحلوه قوي. ودي طبعا دليل ان شاء الله هتطلع لكم طاجن خضار طعمه حلو. فبعد ما قلبتها بقى، عندي بقى شوية خضار كده، فلفل وكوسة وجزر وبطاطس وشوية بسلة وبصل طبعا مقطعة كل ده كده قطع صغيرة، بس البصل مقطعه شرايح كده صغيرة. بعد كده ننزل بقى بالبصل الأول، أهم حاجة ننزل بالبصل ومعاه كده ورقتين من ورق الغار أو ورق اللوري، ونديهم تشويحة بقى مع بعض. أول ما نحس بقى إن البصل بدأ يتكرمل كده وياخد اللون الذهبي شوية كده، ننزل ببقية الخضار بتاعنا. اهم حاجه بقى في المرحله دي نحط بس نص معلقه صغيره من الفلفل الاسود، لان الفلفل الاسود لما بيتحط في المرحله دي بيطلع بقى ريحه وطعم حلو قوي. بيفرق جدا طبعا عن ان انتوا بتحطوه على الحاجه لما بيبقى عليها سوائل، يعني بتبقى لما بيتشوح كده مع السمنه بيدي طبعا ريحه حلوه قوي. بعد ما شوحنا بقى البصل، تعالوا بقى بعد كده نشوح بقيه الخضار بتاعنا. ننزل بقى بباقي الخضار بتاعي، هنديله برضو تشويحة كده. والقرن الفلفل ده مهم جدا لان برضو بيدي ريحة وطعم حلو قوي. نقلب بقى كل الخضار ده كده مع بعض من غير اي سوائل خالص اهوت ولا اي حاجة خالص. نقلب بقى الخضار مع بعض، وعلى فكرة ما تقلقوش الخضار مش هيتهري معاكم، وهيطلع معاكم مستوي جدا، واخد نفس تسوية اللحمة تقريبا. يعني ما نأخرش مثلا البطاطس. في ناس بتحب تحط مثلا الخضار زي البسلة او الجزر، الحاجة بتاخد تسوية اكتر، بتحطها الاول وبعد كده تحط الكوسة والبطاطس، لان هما مش بياخدوا تسوية. انا بقول لكم لا، وعلى ضمانتي ان انتوا هتطلعوا الحاجة مستوية كله زي بعض. هحط بقى البسلة بتاعتي، كان عندي شوية بسلة كده بجزر. كمية الخضار دي بقى ترجع لكم، في ناس بتحب الكوسة اكتر من البطاطس، في ناس بتحب البسلة اكتر، يعني كل واحد بقى على حسب ذوقه وعلى حسب طبعا الحاجة اللي بيحبها.
احنا بقى بنحب الكوسه والبطاطس اكتر بصراحه، في الوصفه دي بتبقى حلوه جدا، احلى كمان من البسله. بس بقى يعني ايه، قلت بقى تبقى زي كده ايه، تورلي كده بيبقى حلو وطعمه حلو. نقلب بقى كل الكلام ده مع بعض واديله تشويحه كويس جدا. وبعد كده التوابل بتاعتي انا مش بحب احط توابل كتير خالص، لان كل ما نقلل في التوابل بنحس بطعم الحاجه. حطيت بس نص معلقه صغيره من الكزبره الناشفه ونص معلقه صغيره من الكمون، مش اكتر من كده، مش بحب احط توابل بصراحه. ورشه صغيره كمان من الكمون مش بتكمل نص معلقه صغيره. لان طبعا البصل والفلفل والحاجات دي كلها هي كفيله ان هي تقلب طعم الطاجن بتاعك. وبعد كده بقى بحب احط طبعا، ودي اختياري، روزماري. لو في ناس مش بتحب طعم الروزماري، انا بحب بصراحة طعم الروزماري بس مش بزود فيه قوي. يعني بجيب العود كده واخد منه بس ايه، عودين تلاتة. هو ده طبعا المفروض ان هو كان فريش بس فضل في التلاجة شوية فلونه اتغير، بس برضه بيدي نفس الريحة ونفس النتيجة. هناخد بس منه كده قطفتين كده صغيرين، وبعد كده بقى كده بقى جاهز عندي الطاجن بتاعي. هننزل بقى عليه بمعلقة الملح، بس ناخد بالنا منحطش الملح على طول، علشان طبعا الملح بينزل السوائل بتاعة الخضار، فدي اخر مرحلة خالص بننزل بمعلقة الملح. وبعدين بعد كده بقى عندي قدامكم بقى اختيارات كتيرة. يا اما بتضربوا طماطمتين كده وتخلوهم تضربوهم في الخلاط، يا اما بتبشروهم، يا اما بتقطعوهم قطع. في ناس تحب الحاجة لونها احمر قوي فتضربوا الطماطم في الخلاط زي انا ما هعمل. في ناس مش بتحبها حمرا قوي فبنبشرها. في ناس مش بتحب تبان لون الطماطم اصلا بس عايزين لازم ناخد طعم الطماطم، فنقطع كده طماطمية مكعبات صغيرة بتدي برضو طعم الطماطم وبتخليها طعمها حلو. بس انا عن نفسي بحب الطماطم ان انا اضربها في الخلاط، بتدينا نتيجة حلوة ولون حلو وبالشكل ده. وبعد كده نزلت بقى بنص كوباية من المية السخنة، ونديهم بقى تقليبة. اول ما يبتدوا يغلوا معانا على النار انا مشغلة الفرن، هنغطي بقى الكلام ده كله وندخله في الفرن على الرف اللي تحت، يعني على ارضية الفرن. اول ما يبتدي يغلي معانا بنهدي النار بتاعة الفرن شوية، وبعد كده بنسيبه بقى يستوي. بين كل وقت والتاني نبص عليه لو محتاج سوائل ولا لا. طبعا وقت التسوية ده بيختلف طبعا على التقطيعة بتاعة اللحمة ودرجة حرارة فرنك وكل الحاجات دي. تمام. تعالوا بقى بعد كده بقى واحنا حاطينه في الفرن نعمل بقى طاجن الرز المعمر بتاعنا. انا جبت كوباية من الحليب وكوباية عليهم من المية. ممكن نستخدم حليب بس، ممكن نستخدم نص حليب ونص ميه براحتكم. وبعد كده غسلت الرز بتاعي والطاجن بتاعي لازم اسيب مسافة عقلتين من الصباع فاضية. يعني بصوا الطاجن بتاعي مش بملى الرز للاخر. يعني هو بسيب بقى عقلتين. اي طاجن بتستخدموه او تعملوا فيه الرز لازم بتسيبي عقلتين من الصباع. وبعد كده ببتدي ان انا اجيب بقى معلقتين ثلاثة من الزيت، لان ده اللي بيخلي الرز بتاعك يطلع مفرفر، ونديله تقليبة كده مع الرز كويس. وبعد كده انا حاطه طبعا الميه على والحليب على النار يسخنوا. انا بحب اسخنهم كده او اغليهم علشان طبعا يبداوا ان هو يغلي بسرعه وما ياخدش معايا وقت كتير، وفي نفس الوقت الرز بتاعك ما يعجنش. تمام. بعد كده بقى ننزل بقى عليه اهو، شايفين عقلتين الصباع دول فاضيين. لان لسه هنحط سوائل، ولسه طبعا السوائل دي هتفور في الفرن، فعشان كده ندي مساحة للرز ان هو كمان يستوي وان هو ياخد وقته وراحته في التسوية. بعد كده هننزل بقى عليهم بالملح بتاعي. انا حطيت نص معلقه كبيره كده من الملح على الطاجن ده. وبعد كده بعد ما حطيت الملح هنحط بقى معلقه كبيره من السمنه. في ناس بتحط السمنه دلوقتي وفي ناس بتستنى السمنه تحطها لما الرز يبدا ان هو زي ما بيقولوا عندنا كده ان هو بيختم، يعني الحليب بينشف، فبيبداوا يحطوا السمنه عشان يفضل اللمعه بتاعه السمنه موجوده في الرز. تمام. فعادي لو حابين دلوقتي ماشي، لو حابينه بعد الرز ما يختم بقى ممكن تحطوه. بعد كده عندي بقى معلقة من القشطة، معلقتين من القشطة او وش اللبن، دي طبعا بتفرق جدا بقى في اي طاجن رز بتعمليه، وبتدي لون للوش حلو وفي نفس الوقت طعم للرز حلو. بعد ما حطيت بقى القشطة والسمنة وكل الحاجات بتاعتي دي ننزل بقى بالحليب المغلي على المية. بعد كده عايزه اقول لكم اصلا ان ممكن يعني ايه، لو عندك القشطه دي بس كفيله ان هي تعمل لك الطاجن من غير الحليب كمان. هتحطوها على ميه كده وتغلوها كويس. عايزه اقول لكم بتخلي طعمها حلو برضو جدا.
وبعد كده بقى عايزه اقول لكم برضو ان كان الله يرحمها بقى جدتي زمان، عارفين كانت بتعمل طاجن الرز ده بايه؟ كانت بتعمله بحلاوه حنيه. اه والله، وكان بيطلع حلو قوي. يلا الله يرحمها بقى. شايفين بقى انا حطيت السوائل وسبت يعني جزء بسيط كده من الطاجن، يعني ايه ما فيهوش سوائل، عشان شايفين اول ما هيبدأ يفور بقى كده في الفرن ما ينزلش طبعا على ارضية الفرن. بعد كده بقى شايفين الطاجن بقى بدأ ان هو ينشف، السوائل بتاعته تنشف، انا مشغله شوايه ومشغله الفرن وحطاه في قاع الفرن من تحت ارضيه الفرن. بعد ما بدأ ينشف شايفين ان هو بدأ ينشف خلاص، طفيت بقى الشوايه وببتدي ان انا اغطيه، وممكن ما تغطيهوش وتهدوا الفرن بس مفيش مشكله. بس انا بغطيه عشان اتاكد اكتر ان هو يستوي وكمان يسرع معايا في وقت التسويه. بعد ما ينشف خالص بغطيه. شايفين بقى طالع معايا عامل ازاي؟ بصوا ما شاء الله، ولا معجن ولا اي حاجه، وحبايه الرز مفرفره ومستوي جدا. كده بقى جاهز عندي للتقديم وبالهنا والشفا. وشايفين بقى طاجن الخضار طالع، الخضار بتاعي بصوا كله واخد نفس التسويه. ولا طبعا الخضار مهري ولا اي حاجه، ولا اللحمه طبعا نيه، كله مستوي وكله زي الفل ما شاء الله. وطبعا لونه وريحته وطعمه وكل حاجه خطيره بجد. جربوه ان شاء الله هيعجبكم جدا. بصوا بس قطعه اللحمه يعني بمجرد بس ما بضغط عليها بالمعلقه كده مهريه. يلا جربوه قولوا لي رايكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.